عمرك حسيت إنك بتفكر كتير أوي وبتحرق وقت وفي الآخر ما بيطلعش منك ناتج؟ أو عمرك في وقت من الأوقات حسيت إن أنت عندك طموح معين أو حاجة معينة أنت تقدر تعملها ونفسك تعملها ولكن مر عليك وقت طويل أوي وما عملتهاش؟ لو أنت كده أهلا وسهلا بيك. النهاردة هنتكلم في البرفكشنزم، لأن أنا كمان عندي نفس الصفة وأعرف ناس كتير عندهم نفس الصفة. متقلقش، إحنا مجتمع كبير أوي، بس محتاجين نقعد نتكلم مع بعض. لأنه من سنتين تقريبا أنا أعرف حد ضيع على نفسه فكرة مشروع قوامها النهاردة 2 مليون دولار لمجرد بس إن البرزنتيشن اللي عملها ما كانتش عاجباه، فاتأخر وعملها مرة واتنين وتلاتة، ووقت البرزنتيشن نفسها عدى عليه الوقت وما قدمش البرزنتيشن بتاعته، والنهارده عدى عليه مشروع حرفيا قيمته تفوق 2 مليون دولار. لو انت حصل معاك موقف زي ده في وقت من الاوقات او في العادي بيمر عليك مواقف زي دي، فخليني اقول لك اهلا وسهلا بيك. النهارده هنتكلم في البرفكشنزم او الكمال، شرح وافي النهاردة وكامل لفكرة البرفكشنزم علشان تفهم ايه هو البرفكشنزم او ايه هو حد الكمال، ايه هو صفات هذا الشخص، ازاي تكتشف نفسك وازاي تفهم الناس بتتعامل ازاي مع هذا الامر. خليني الاول اتكلم معاك في ما هو تعريف البرفكشنزم او الكمال. البرفكشنزم او السعي نحو الكمال هو نمط تفكير أو سلوك نفسي بيتبعه الشخص فبيطلب بيه الكمال أو المثالية في كل الأمور، سواء في علاقاته الشخصية، سواء في إنجازه، سواء في نظرته للمجتمع، سواء في كل حاجة حواليه. بيعمل ده علشان ناتج عن الخوف أو الرفض أو رغبة في إنه يشعر من جواه إنه متفوق، أو حفاظا منه على السيطرة إنها تفضل في إيديه فترة طويلة. أنواعه النهاردة هنتكلم عن 3 أنواع. كمال موجه للذات، وده بيقول فيه إنه أنا لابد إن أنا أبقى كامل ومثالي قدام نفسي وقدام الناس. كمال موجه للآخرين، وده بيقول فيه إنه لابد إن الآخرين يبقوا مثاليين زي ما أنا كمان مثالي. 3، كمال موجه للمجتمع، وده بيقول فيه إن المجتمع بيتوقع مني المثالية وإن أنا يبقى عندي مسطرة ثابتة دايما ما بتتغيرش، أو هو كمان بيبقى منتظر من المجتمع إنه دايما يبقى مثالي وماشي بالمسطرة. دراسة من سيكولوجي بولتن بتقول إن المثالية المرضية نسبتها ارتفعت خلال ال3 عقود الماضية بنسبة تفوق 30%. دراسة أخرى من جامعة تورنتو سنة 2019 قالت إن الأشخاص اللي بيسعوا نحو الكمال بشكل مرضي زادت عندهم معدلات الاكتئاب والقلق بنسبة تفوق 50%. والجدير بالذكر إنه كمان جامعة يورك قالت إنه 92% من الأشخاص اللي بتعاني من السعي نحو الكمال بيتأخروا في العادي في تقديم المهام بتاعتهم. تعالى بقى نتكلم في الروتس أو الجذور بتاعة هذا الأمر. أتكلم معاك عن 3 حاجات، 3 جذور بيخلوا الشخص يسعى نحو الكمال. 1، هو نشأ غالبا في بيئة صارمة بتشجع إنه يبقى عايش حياته بالمسطرة، وإنه لو أموره مش ماشية بالمسطرة وكما يليق هو في العادي شخص وحش، أو البيئة دي كانت دايما بتهمشه، فبيشعر إنه السبيل الوحيد علشان يهرب من التهميش ده ويتخلص منه هو إنه يبقى جاد جدا ويسعى دائما للكمال، بحيث إنه الأمور تبقى ماشية وكأنها ماشية بالمسطرة. بنظره دايما إنه الكمال هو الوجه الآخر للقيمة الذاتية الحقيقية، إذا هو فاهم إنه مش هيبقى له قيمة إلا لو كان هو دايما بيسعى للكمال، والحاجة اللي بيعملها بإيديه لابد إنها تطلع 100% مظبوط. يقولوا دايما كده إن اللي بيفكر بطريقة إن أنا لما أنزل هتطور هو اللي بيوصل أسرع وبينجز أحسن. روت تاني مهم وهو السوشيال ميديا. السوشيال ميديا دايما بتديلك صورة غير حقيقية عما يجب إن أنت تبقى واصل له، عن طريقة الإنجاز، عن شكل الإنجاز، عن شكل النتيجة اللي لابد إن أنت تبقى واصل لها. أثره الدائم على الأشخاص لابد إنك تبقى فاهم إنه أثره دايما خطير جدا، لأنه 1، الناس بتاخد عنك فكرة غير الفكرة الحقيقية اللي أنت متواجد عليها.
إحنا دائما وأبدا لابد لينا من أخطاء، لأن الأخطاء هي السبيل الوحيد للتطور. اتنين، لابد إنك تبقى فاهم إن الصورة اللي أنت واخدها عن الإنجاز والنتائج هي صورة غير حقيقية، لأنه على سبيل المثال أنت جايبها من السينما، والسينما دايما الحاجة فيها متفصلة علشان البطل يوصل للنتيجة بتاعته، وإحنا لا إحنا في السينما ولا أنت البطل بتاع الرواية ولا أي حاجة من دي. أنت في حياة حقيقية، فلابد إنك تتقبل فكرة الأخطاء من أولها. لابد إنك تبقى فاهم إنه الكمال مش بيوقف الإنتاجية بس، ولكنه بيوقف الوجود نفسه. طيب، أنا إمتى بقى بعمل كده؟